سامعني؟ انا اسمعك. انا ساعدني دز بوس، ولا ما تساعدني صفق. الله لك فدوة قلبك، والله ما عندي شي قدام عيونك عايش. شي يطلع منك فدوة لك. دقيقة نسكروا علينا الاثنين مشان ما ياخذوا لك ال loot، نمشي مع بعض. يلا بس خليك معايا وراح تلم loot كثير. الله يسعدك. لك يا اخي والله كفو. الو تسمعني؟ والله ما بقدر على ال MK هاي اللي معي. MK ما اشي. خد. اوش اوش. يلا مع بعض. بسرعة بسرعة. I need a weapon. يلا يلا معايا، يلا معايا، كل ما عليك. اسمع خليك معايا. وين طلق AK؟ طلق AK. طلق AKM ما جبتش كثير، بس خذ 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 خذ، ما جبتش كثير. تعال تعال تعال، خلي معاك هدول. اسمعني، خلي معاك هدول الطلقات. لا عندك طلق، طلق قنابل مال هاي، هاي شوفي طلق قنابل هاي. شو؟ okay. لا لا لا، هذيك قنابل. لا ما جبت، لا ما جبت، ما جبت. لك عاش والله كفو. لا عادي، شفتك شفتك بالعام عم تطلب مساعدة، ما ضل معك شي وبعت لك وكتبت لك بالعام، قلت لك تعال عندي يا لوفي انا بساعدك شوي. ساعدت كتير كتير ناس يا صاحبي، مشان هيك ما ضلوش معي أسلحة كتير وما بلعبش كتير. تسمعني يا رقم 2؟ الو الو يا رقم 2، في شي عندك مو طبيعي، انت يمكن ما تسمعني. يا رقم 2 تسمعني؟ لوفي، يا لوفي، في ناس جايين على المدينة، بسرعة بسرعة، في ناس جايين، اصعد للبيت. ايوه ايوه في ناس عند، تعال تعال اطلع للسطح. شو كنت اللواعب ولا وشو؟ لواعيب لواعيب، المشكلة ال ping عندي عالي. اصعد اصعد للسطح بسرعة. لا اصعد اصعد عندي، اصعد عندي. بلعنا انا وياك.